اصور ابو احمد. براءة تعال سنيس. بسرعة براءة.
جاهزين. هذه منطقة بعد المنصة، بعد الأمطار الأخيرة حقت اليوم الجمعة. ما شاء الله تبارك الله. يعني الأخ أبو أسامة كما عودناكم الانطلاق من مسافات قصيرة، ولو انه اصلا ما حيقدر ياخذ مسافة طويلة لانه ما في مجال. ما شاء الله. تعلقت يا عمار؟ لا دقيقة. ارجع كمان شوية، ارجع شوية. شدة واحدة يا ابو اسامة. ما شاء الله تبارك الله. ايوه اخرج من ورايا جاهز. فيها ميلة ميلة. اقدر اكمل؟ تعلقت يا عمار؟ هو ما لا هاي دقيقة بس لا تروح قدام حتتعلق. الأخ أبو أحمد كابتن نادر. أنا أحاول إني ما أجيب الكاميرا قدام الكشاف. صدام من ورا. لا بعيد بعيد. هو بيسأل عن الصدام من ورا. بعيد بعيد بعيد. روح روح يا ابو احمد روح. السيارة بتسحب علينا يا ابو احمد، تيجي على
ايش القرايات اللي عندك انت هنا؟ عشان بس نعطي. هذا الهزاز الدفلوك الامامي والخلفي شغال. ايوه. وهذا الدبل شغال واللي بيصمت فيه. طيب وايش الشاشات هذه؟ هذا الجهاز وهذا التليفون وهذا ضغط الماكينة وهذا نسبة خلط الهواء مع البنزين. هذا ضغط البنزين وهذا ضغط التربو. اها. طبعا هذه كلها تكون قدامك انت، ايش عينك عليها ها؟ هي طبعا. ما شاء الله تبارك الله، مية مية. اللي بعده. كابتن عبد الحفيظ، بالك تاخذ عزم كويس. روح روح. بتصير هبدة هنا في البداية. ابو احمد روح خدها من هناك شوية عشان لا تسلك الهبدة. على يمينك من ديك الحتة يا ابو احمد، من هناك شوية عشان لا تصير الهبدة هذه. هنا في هبدة. ايوه. لا تجي بس عدل السيارة مظبوط. ما شاء الله تبارك الله. اللي بعده. يلا يا وسيم. بتجرب. ولع النور. ما شاء الله ما شاء الله، مية مية.